الشيطان الرجيم. ما شاء الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. يا الله. يا فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا
ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروا شيئا إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروا شيئا ولا تضروا شيئا
إلا تنصروه فقد نصره الله إلا تنصروه فقد نصره الله إذا أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في إلا تنصروه فقد نصره الله فقد سبحان الله. إلا تنصروه فقد نصره إلا تنصروه فقد نصره الله فقد نصره فقد الله إذا أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا سبحان الله. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها سبحان الله. وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى سبحان الله ما شاء الله ما ودعك ربك وما قلى سبحان الله ما ودعك ربك وما قلى سبحان الله ولسوف يعطيك ربك فترضى ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر سبحان الله. وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث سبحان الله. وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا سبحان الله. سبحان والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله
شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم सुबहान अल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या नूर था तिलावत कलाम मजीद का। अब्दुल्ला कारी साहब के चेहरे से और उनकी आवाज़ से जाहिर हो रहा था। अब नाते रसूल मकबूल पेश करने के लिए ना लो यार अली रजा आएगा और ये चंद अशार नात की पेश करेगा। इसके बाद कारी गुल अली फरीदी साहब नात शरीफ पेश करेंगे इंशाअल्लाह। अज़्ज़ा वजल अली रजा।